جملة. يا سي زيتوني، يا سي زيتوني، علاش القسوة؟ ولا مرة حكينا سوا، ولا مرة فطرنا سوا، ولا مرة عطيتني كرسي، ولا مرة. علاه بابا؟ كنت خاطبك وقصيت. مش قص، تعرف كان جيت فتاة انت نكتب عليك الصداق حالا، حتى المهر ما ناخوش عليك حتى مليم. يا ربي يا ربي، ايش هالقضاء يا ربي؟ يا ربي قل لي يا اخي، لا تتعب لا تمل لا تكل انت يا لا تمل لا تكل. يا سي الزيتوني، اعطيني ربيع ساعة من وقتك نعطيك المقترح نتاعي، كان عجبك فبها ورحمه، ما عجبكش لا داعي لركوب البرداعي ونفصلوها ما بيناتنا. يا زويتن يا زويتن، علاش القسوه؟ اعطيني فرصتي خلينا نعبر لك، خليني نحكي لك يا سي زيتوني يا هذيك. يا ربي قل لي انت، اسمعني توا يا اخي، مش قلت ما عادش تجينا القهوة خاطر طلعنا في الاسوامه؟ خسارتك خسارتك يا زويتن، انا نجي القهوة على خاطر القهوه؟ انا نجي على خاطر الاحبه، على خاطر الموده. انت مثلا. انا مثلا لو كان ما جيتش الراب العشرة ونقدرها انت ونجيب لك الحاكم. زويتن، اعطيني فرصتي زوي، الله لا تربحك، سكرها في وجهك. اما انا راني مانيش مفلتك، راجع لك راجع لك، ما نمتش تحب. اه حياة، قام سي كازانوفا؟ قام قام، ان شاء الله انت تجيب لنا خبر به يا خالي. يا ذنوبي. Formidable, tu es formidable, je suis formidable, زيتوني formidable. عندي ليك خبر عاجل سخوني فور. عندي ليك خبر عاجل، شنو هالخبر العاجل؟ مش بن علي رجع؟ بن علي رجع؟ ايه، والحشود فرحانة بيه. وقتها رجع؟ قالوا رجع البارح واليوم اصبح يحرق هكا هكا العباد، حتى احنا جعنا من بعد وجعنا. رجع من السعوديه؟ السعوديه؟ ها؟ اما السعوديه؟ من منين؟ من غمراسن. حتى انت مخك وين مشى يا سي زيتوني؟ من غمراسن؟ اي، نحكي على بن علي بتاع البنبلوني، مش بن علي بتاع خلعوني. هي تعمل قرشه. يا سي زيتوني، à tout à l'heure، نتقابلوا غاديك في القهوه. يقول لي عمل الماس في بعضه ولا شنو حكايته؟ زيد شوية قلوب، زيد. يا سعيد الحماس، انا زيد شوية قلوب. زيد بركة يا حامد. راحي ما قلتليش عاد مش عملت بيك السرميه اللي ربحتها؟ ماني ادخرتها الايام السوداء. يا ربي يقول لي، فما ايام سوداء اكثر من اللي تعيش فيها انت توا؟ تبا، والله العيب فيا اني نتحدث معك انت، نجي من الابعاد ونتحمل مشقة الطريق باش نونسكم في هالدنيا والمزيره واللي تضحك انت. جاي تونس فينا، قول جاي نقحف في قهوة وعقب كسكوت يا جديدة يا مشحاح. اثنين في واحد، خير نونسكم هكاك مجانا. يزي عاد يا سيدي، انا ما نحبش يا حامد. انا نقول لك بالله ما تقوليش لو سبت مفتاح الكرهبة هذا اللي عندك يا اخي، سيادتك خذيت مرسيدس. هذاك التكتيك نتاع حامد القزدغلي، تو اي بلاصة نمشي لها وخاصة ادارة نرمي مفتاح الكرهبة، المشاميه الكل تتبدل. معناها تعقب فيها على الناس. ودي هذيك هي الموضة يا ساسي. بسم الله الرحمن الرحيم، ان شاء الله خير. واو واو واو، اخي لا تكلي لا تملي لا تحسي السخطه هذيا. ما تقوليش الخطيبه هذه؟ 3000 رنة في النهار يا سي المنذر. اش قال لي؟ واش قلت لك؟ اجا بحذانا لدارنا موسم. موسم؟ موسم شنو يا حامد؟ ما عرف علاش الضم انا، هو عيد الجمهورية وعيد الاستقلال ولا موسم في سبر. يا اخي ما عفستك حد على رقبتك وخليك اخطبها، سيادتك الخطبة اللي عملتها راهي في مقام عرس، انا نقول لك. لا مقام عرس لا مقام البياتي، انا عملت خطوبه عيريه زعما زعما باش نهرب من المحاصره نتاعها. ودي وليت خايف، انا وليت خايف نحي الفيستا ما نلقاهاش في الجيب من داخل. صار انت من الاول ناوي تقطع بها؟ يا ولدي، حامد القزدغلي من الاول ومن الاخر نيته مقعمزه. دويه لا دويه وخلينا الفاتحة يا بابا، معناتها ما عاد عندك ما تفسد، انا نقول لك. انت لقيتها الفاتحه؟ نعم، وسيادتك ايش عملت؟ مديت يديك الحنة يماك خريت معانا. انا مديت يدي صحيح، اما ما قريتش الفاتحه، قريت المعوذتين باش لا حل قربت بيناتنا مثلك اسماء.